واذا غادي نبداو الكوريكسيون ديال ليكزرسيس 3 واللي كتكون ليا من اون فونكسيون فيها دو بارتي. البارتي الاولى هي هذه اللي قدامنا دابا. قالك اون كونسيدير لا فونكسيون نيميريك جي de la variable réelle x définie sur 0 plus l'infini. اذا هنا عطاونا لونسومبل ديفينيسيون وهذه شي حاجه اللي هي مزيانه. غادي نكتب دي دو جي ايكال، دونك عندنا دي دو جي ايكال عطاوها لنا هي 0 بلس لانفيني. دابا خاصك تحط واحد اللي دابا في دماغك، ملي عندي دي دو جي هي 0 بلس لانفيني، اذا في الطابلو دو فارياسيون الانترفال اللي غادي يكون عندي مكتوب الفوق في الطابلو دو فارياسيون هو دي دو جي دائما 0 بلس لانفيني. فهمنا؟ وحتى بالنسبه لاكورب الوقت اللي غادي يعطيونا لاكورب مرسومه غادي نلاحظوا انها مرسومه غير على الجهه الموجبه، يعني على 0 بلس لانفيني من لاكس دي زيكس. اذا بالنسبه لا بروميير كيسيون قالوا لنا calculer G prime. إذا la première question قال calculer G prime et on déduire que G est croissante sur l'intervalle 0 plus infini. إذا هنا خصنا نحسبوا بعدا G prime عاد ديك الساعات نشوفوا لا مونوتوني. Donc G de x égale 2 ناقص 2 sur x plus ln de x. غادي نحسبوا دابا هنا G prime. Donc غادي نكتب donc G prime de x égale G prime de x ايكال دونك غادي نديرو الديريفي ديال كلشي، يعني دو ناقص جوج على اكس زائد الان دو اكس ايكيفالون جي بريم دو اكس ايكال دابا لا ديريفي ديال جوج سيت اون كونستونت، دونك الديريفي ديالها عندي هي زيرو. دابا بقات لي الديريفي ديال دو سور اكس، دونك هنا عندي جوج على اكس. الوقت اللي غنبغي نحسب انا لا ديريفي ديالها ديك دو سور اكس راه عندي هي دو مضروبة في واحد على اكس. ولو في باش نحسب الديريفي ديال هادي هنا عندي دو سيت اون كونستونت، اذا باش نبغي نحسب الديريفي غندير الديريفي غير ديال جوست دير واحد على اكس. فهمنا؟ وكما هو معلوم كنعرفوها هادشي شفناه في لي فيديو ديال الديريفي. دونك غتبقى عندي دو سور اكس الديريفي ديالها ايكال دو مضروبة الديريفي ديال واحد على اكس هي ناقص واحد على اكس كاري، هادي شفناها. اذا شنو غتبقى لي الديريفي ديال دو سور اكس؟ غتبقى لي هي ناقص جوج على اكس او كاري. هذه هي الديريفي ديال 1 سور اكس 2 سور اكس 2 سور اكس. ولكن الوقت اللي غادي نبغي نعوض دابا، الوقت اللي غادي نبغي نعوض هنا كنلاحظوا هنا عندي واحد لو موان. فهمنا؟ اذا غادي نحط لو موان بعدا ديالي، هاد لو موان ديال هاد اللي عندي في الداله ديال هادي اللي عندي في الداله، وعاد الديريفي ديال 2 سور اكس عندي هي موان 2 سور اكس كاري. اذا هنا موان مع موان غتبقى لي هنا بلوس. اذا غادي نكتب بلوس 2 sur x au carré عاد بلوس والديريفي ديال ln دو x هي واحد على x. فهمنا؟ وهنا خاصنا واحد بريم. فهمنا؟ دونك دابا هنا خاصنا نشوفو لا مونوتوني، يعني نشوفو واش كرواسونت ولا ديكرواسونت، يعني خاصني نحدد لو سين ديال جي بريم. وباش نحدد لو سين ديال جي بريم دائما كنرجع لونسومبل ديفينيسيون. حنا لونسومبل ديفينيسيون اللي عندنا شنو هي؟ هادي باش كتبت انايا الفوق عندي دي دو جي ايكال 0 بلس لانفيني. اذا اكس ديالي راه ابارتيان لانترفال 0 بلس انفيني، دونك اكس راه ستريكتومون بوزيتيف اكبر قطعا من الصفر. دونك لونسومبل ديفينيسيون حنا فين خدامين عندي كيلكو سوا اكس ابارتيان 0 بلس انفيني 0 بلس انفيني، بمعنى ان هاد اكس ديالي راه اكبر قطعا من الصفر. تفهمنا؟ حنا دابا الوقت اللي حسبنا جي بريم دو اكس شحال لقينا جوج على اكس او كاري. ديجا هذا راه بوزيتيف، يعني واخا ميكونش عندي اكس ابارتيان 0 بلس لانفيني بلوس واحد على اكس. دابا انا عندي هذا بوزيتيف اكس اكبر قطعا من الصفر، دونك هادشي هذا كامل راه عندي سوبيريور ستريكتومون ا زيرو، يعني اكبر قطعا من الزيرو. فهمنا؟ شكون اللي قال لنا الهضره هذه؟ هو لونسومبل ديفينيسيون. فهمنا؟ اذا غادي نكتب دونك quel que soit x appartient 0 plus infini عندي 2 sur x au carré أكبر قطعا من الصفر اي واحد على اكس حتى هي أكبر قطعا من الصفر. فهمنا؟ سيتادير g prime de x يعني quel que soit x appartient 0 plus infini عندي g prime de x
أكبر قطعا من الصفر. وهادشي شنو كيعني؟ يعني غادي نقول finalement on a bien prouvé que finalement on a bien prouvé que G est croissante sur l'intervalle 0 plus infini. تفهمنا؟ إذا هنا ما يحتاجش أنا نحلو ليكواسيون حيت هادي باينة، حيت هنا عندي لا سوم، يعني عندي جوج على إكس أو كاري يعني عدد موجب زائد واحد على إكس حتى هو عدد موجب، مجموع ديال عددين موجبين راه هو عدد موجب. مفهوم؟ دونك بالنسبة لا كيسيون دو أ طلبوا منا قالك calculer g de 1 et dresser le tableau de variation de la fonction g. وقالوا لنا le calcul des limites en 0 et en plus l'infini n'est pas demandé، يعني بلا ما نحسبوا لي ليميت، حيت نورمالمون في الطابلو دو فارياسيون خاصنا نكملوا الحساب ديال لي ليميت، يعني نحطوا حتى لي ليميت في 0 بلس و بلس انفيني، ولكن دابا في ليكزام قالوا لنا انهم غير مطلوبين، يعني الحساب في 0 بلس بلس انفيني غير مطلوبين، اذا غادي نجاوبوا على قد السؤال. دونك غادي نبداو بالجي دو 1. دونك لا كيسيون دو ا طلبوا منا نحسبوا الجي دو 1. حنا جي دو اكس هي عندنا ديجا هي مكتوبه، يعني جي دو اكس ايكال 2 ناقص 2 سور اكس بلس ln دو اكس. اذا باش نكالكولي انايا جي دو 1 غادي نحسب، غادي نعوض اكس غادي نعوضها ب 1. دونك جي دو 1 ايكال يعني هي 2 ناقص 2 سور 1 بلس ln دو 1 ايكيفالون جي دو 1 ايكال. بالنسبة ل ln دو 1 هادشي شفناه في الكور، يعني قلنا أن ln دو 1 هادي إيكال زيرو، إذا هادي مشات. شنو غتبقى ليا دابا؟ جوج على واحد هي جوج، وجوج ناقص جوج هي زيرو، إذا دابا جي دو 1 غتبقى ليا هي زيرو. وهنا غادي نكادري هادشي ديالي، دونك جي دو 1 لقينا هي زيرو. فوالا هادي هي لو ريزولتا ديالي. أبري قالك دغيسي الطابلو دو فارياسيون. دونك بالنسبة للطابلو دو فارياسيون يعني تنصاوبو على هاد الشكل. هنا كتكون عندي إكس، هنا كتكون عندي إكس، وهنا كتكون عندي جي بريم، وهنا عندي جي، يعني لي فارياسيون ديال جي. دابا بالنسبه لهاد لاكاز هادي اللي كيكون عندي فيها اكس، يعني كنحطو لونسومبل ديفينيسيون ديال لا فونكسيون. دابا كيف ما قلت لكم في الاول عندنا دي دو جي عطاو لنا هي 0 بلس انفيني، اذا هنا الفوق غتكون عندي 0 بلس انفيني، اذا غادي نكتب 0 بلس انفيني. ولكن الملاحظه هنا هو ان 0 ما داخلش عندي في لونسومبل ديفينيسيون، فهمنا؟ بويسكو انه ما داخلش دونك خاصو يتحيد، يعني خاص يكون عندي 0 اكسكلو. باش كنحيد واحد لينيمون من لونسومبل ديفينيسيون في الطابلو دو فارياسيون هي فين كنديرو هاد لي باريير، يعني نديرو هاد لابار هابطه حتى لتحت، فهمنا؟ بحال هكا. دابا غادي نبداو مع الجي بريم. الجي بريم ديجا حسبناها ولقيناها بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف، وبيناها انها كرواسونت، يعني كيف ما عندنا هنا يعني عندي الجي كرواسونت سيغ انترفال 0 بلس انفيني. دونك الجي بريم راه لقيناها بوزيتيف حنا، اذا غندير هنايا زائد، فهمنا؟ دونك هنا زائد يعني الجي بريم بوزيتيف، والجي لقيناها كرواسونت، اذا تزايديه قطعا، كرواسونت هي تزايديه، دونك كرواسونت بحال هكا. دابا نورمالمون في طابلو فارياسيون كان خاصنا نحطو الليميت في بلس انفيني، نحسبو الليميت بلس انفيني نحطوها هنا، ونحسبو الليميت في 0 بلس ونحطوها هنا. ولكن بويسكو هو هنا جا قالك لو كالكول دي ليميت اون 0 اي اون بلس انفيني ني با دوموندي، دونك ما بلا ما نصدع راسي نمشي نحسبهم، فهمنا؟ اذا دابا حنا هنايا حنا جاوبنا على طابلو فارياسيون ديال الجي. دابا لا كيسيون الاخرى قالك اون ديدوير لو سين دو جي سور شاك دي انترفال 0 1 و 1 بلس انفيني. دونك هنا غادي تشوفوا كيفاش غنديروها. دونك في لا كيسيون 2 بي بغينا لو سين ديال جي في الانترفال 0 1. دونك هنا باش نديتيرميني لو سين، انا دابا رحت وقلبت الطابلو فارياسيون حطيته هنا في الجهه ديال الوسخ باش نلقى فين نكتب، حيت مازال غادي نهضر على شي حاجه هنا. دونك باش انتيدي لو سين انا ديال جي دو اكس في الانترفال 0 1 كناخذ يعني اكس عندي في الانترفال 0 1، مثلا هنا عندي واحد، يعني اكس يكون عندي كينتمي لهذا المجال، وحنا ديجا حسبنا الجي دو 1 ولقيناها 0، فهمنا؟ يعني هذه هي جي دو 1 هي 0، اذا من هنا راه اكيد غادي يكون نيجاتيف ومن هنا غادي يكون بوزيتيف. ولكن هادشي دابا كيفاش غادي نبينوه؟ يعني غادي نقولوا اكس ابارتيان لانترفال 0 1، المعنى ديال هاد الهضره هادي تكافئ ان اكس راه اصغر
أو تساوي واحد وأكبر قطعا من زيرو، يعني محصورة بين زيرو بين زيرو وواحد. دابا حنا عندنا لا فونكسيون كيفاش دايرة كرواسونط، إذا غندخل غنحسب لي زيماج، بالنسبة ليماج دو زيرو ميمكنش نحسبها، علاش؟ حيت لا فونكسيون عندي ني با ديفيني هنايا في زيرو، فهمنا؟ دونك إلا بغيت نحسب هنا خصني نحسب لا ليميت في زيرو بلس، ولكن دابا هنا غادي نكتفي غير على هاد الطرف ديال إكس صغر من واحد، إذا غادي نحسب جي دو إكس، غتكون عندي جي دو إكس، دخلت جي هنا دونك غتكون صغر من جي دو أن، فهمنا؟ وبالتالي حيت دابا هذا هو الغرض اللي عندي به، جي دو زيرو ميمكنش تحسبها حيت الدالة غير معرفة في صفر، ني با ديفيني، راك ملي غتعوض إكس تعوضها بزيرو غتلقى عندك جوج على زيرو راه مكايناش، والال ان ديال زيرو حتى هي يمولا فيه مكايناش، دونك هنا كنحسبو لي ليميت، إذا غتبقى عندي جي دو إكس صغر من جي دو أن، و جي دو أن لقيناها هي زيرو، فهمنا؟ دونك في الانترفال، يعني دابا هنا تنقول بأنه كيلكو سوا إكس أبارتيان لانترفال زيرو أن، جي دو إكس كيفاش دايرة عندي نيجاتيف، فهمنا؟ دونك غادي نكادريها بحال هاد الشكل هكا. دابا علاش انا خليت طابلو د فارياسيون تما؟ دابا ايماجينون دابا هادي خذ ورقه وستيلو حاول تحسبها، الا حسبتي دابا واخا ما طالبين منا اننا ما نحسبوهاش، ولكن دابا هادي غير بيناتنا، حسب الليميت في زيرو بلس، الا حسبتيها غادي تلقاها موال لانفيني، الا حسبتيها غتلقاها موال لانفيني. اذا هنا شنو تنقول؟ الا كانت عندي انايا اكس كتنتمي لهاد الانترفال 0 1، جي دو اكس فين غادي تكون؟ جي دو اكس غادي تكون في هاد الانترفال موال لانفيني زيرو، شتيها؟ يعني اكس كاينه في 0 1، جي دو اكس غتكون عندك ابارتيان لموال لانفيني زيرو، وإلا كانت ابارتيان لموال لانفيني زيرو، وإلا كانت جي دو اكس ابارتيان لموال لانفيني زيرو، تكيفي ان جي دو اكس مالها راها نيجاتيف، هادي معنيت موال لانفيني زيرو. هنا ما يمكنليناش نحسبوا جي دو زيرو، ولكن كنحسبوا لا ليميت زيرو، فهمنا؟ ولكن هادشي ما مطلوبش منك دابا انت، حيت قالوا لنا في لا كيسيون قالك لو كالكول دي ليميت ني با دوموندي. اذا هنا هادشي باش اقتصرت انا غير على هاد البلاصه هادي ديال اكس صغر من 1 باش نحسب ليماج ديال اكس، عطاتني هي جي دو اكس، وليماج ديال 1 هي زيرو، دونك راها نيجاتيف، صافي هادشي حنا اللي بغينا، راها صغر من زيرو وصافي، فهمنا؟ نفس الشيء غادي نديروه بالنسبه لواحد بلس لانفيني، دونك لو سين ديال جي سوغ لانترفال 1 بلس لانفيني، اذا غادي ناخذ نفس القضيه. الا كانت عندك اكس، يعني اكس ابارتيان لواحد بلس لانفيني، هذا شنو كيعني؟ هذه باينه، يعني ان اكس واحد بلس انفيني، دونك اكس راه اكبر من واحد، هذا هو المعنى ديالها. ايكيفالون، دابا هنا غادي ندخلو جي دو اكس، يعني ليماج غندخل جي دو اكس هنا، غندخل جي على اكس وندخل جي على 1 بطبيعه الحال، وما غاديش نقلب لو سامبول، يعني ما توليش عندي اصغر، علاش؟ حيت دائما جي راه باقا عندي كرواسونط، فوقاش كنقلب الرمز الا كانت عندي ديكرواسونط، اذا هنا غادي نقول جي دو اكس بطبيعة الحال راه أكبر من جي دو أن، علاش؟ حيت راه عندي جي كرواسونط في الانترفال زيرو بلس لانفيني، دونك نكمل، إذا جي دو إكس راه أكبر من جي دو أن، حسبناها هي زيرو، إذا راه أكبر من زيرو، فهمنا؟ إذا خلاصة كيلكو سوا إكس أبارتيان لانترفال واحد بلس لانفيني، جي دو إكس عندي بوزيتيف، وغادي نكادري الريزولتا ديالي، بحال هكا. دابا نفس الشيء كون طلبوا منا مثلا نحسبوا الليميت في بلس لانفيني ديال جي، كنا غادي نلقاوها بلس لانفيني، دابا دونك بيناتنا حنعوضوها، جوج على بلس لانفيني، ملي غنعوض اكس بلس لانفيني، جوج على بلس لانفيني تعطينا زيرو، والال ان ديال بلس لانفيني هو بلس لانفيني، وجوج زائد بلس لانفيني دونك هي بلس لانفيني، اذا نفس الفكره. الا كانت عندي اكس ابارتيان لهاد الانترفال واحد بلس لانفيني، ها هي اكس داخله في هاد الانترفال واحد بلس لانفيني، جي دو اكس ليماج ديال 1 هي زيرو، دونك جي دو اكس تكون ابارتيان لهاد الانترفال اللي هو زيرو بلس لانفيني، دونك جي دو اكس ابارتيان لانترفال زيرو بلس لانفيني، وهو معنية هاد الهضره هادي ان جي دو اكس راه بوزيتيف، وهادشي حنا اللي لقينا. دونك هادي هي الطريقه دابا ديال الجواب اللي كنجاوب بها هنا، اما هادشي راه البرويون ديالي اللي كنشرح فيه يعني بعض الاضافات، فهمنا؟